خلا عاشوا. ايوه اليوم للنهايه. زين. كيف؟ رحم ليه؟ الاخوان طوله صايرين احنا جايين ما شاء الله مع بنات بعد. انجاز شوي. 226 درجه طلعنا. كيف امورك؟ مره اموري زين. اعطينا المره الماضيه كنت لا قبل في 600 باقل. يلا مبروك عليك. احنا يوم كنا مشاركين مع الالعاب الشعبيه له منتخب داخليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم هذا الانجاز الطيب مع الشباب ورئيس الفرقه للسوق ما قصر. سواء اليوم كما يقولوا جو حلو وطيب، جو عالمي على هذا المكان اللي في سعال. انجاز انجاز انجاز. كم درجه حبايبي؟ هذه مره 626 درجه. اجي مره ومره ومرتين ان شاء الله. ما شاء الله. كفو استاهل والله يلعن. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على سيدنا محمد. وصلنا على بركه الله نحن والاخوه الشباب، جزاهم الله خير كثير. نتمنى لهم الصحه والعافيه ان شاء الله. ان شاء الله تعالى. يا محمد جزاك الله خير. احسن. اول مره اشوفها في حياتي على السياره. ما رحت والله حلوه خضراء بس ما هي ماشيه.